واضح اسمعك. من نداء وهي احمر 31. من المنادي؟ منو؟ باذن الله. على عمر 31. عليك ما وياك يا عمي. واضح واضح، عمر 31 من حازم 10، اسمعني. يقول له عندي شغل حيل ضروري، هم عندهم حركه. عندهم ضيوف اجانب، مجموعه، اي مجموعة هذول الانتحاريين، فيحاولون يلقون ثغره بالقاطع، يعني تعرضوا اليوم وامس ما قاعد يحصلون. يعني ابو حسن، شلون تشوف انكسار عصابات داعش في يعني المكان اللي تتواجدون به، وشلون هي معنوياتهم ورغم انتم عندكم منظومة تصنع؟ بالنسبة لمن معنوياتهم، منذ 10 ايام او اكثر بانكسار القوات اللي اجت هنا، 4 مجاميع عندهم انبادت بصورة نهائية. تقدمنا اخذنا مواقع صد، موقعين صد بالنسبة لهم، مواقع مهمة يعني تعتبر مهمة بالنسبة لقاطع الفلوجه اللي ما يتسمى بدولة الخلافة. اخذنا اسلحتهم واخذنا ذخيرتهم، وقاعد يتحاولون تعرض يصير بين يوم بين يومين، تصدى لهم قواتنا بكل بساله. بالنسبة لاستنجادهم بالاجنبي، بالعنصر الاجنبي والعربي، قاعد نشوفه يبوء بالفشل، واحنا متقدمين ان شاء الله، ونبشركم، نبشر الشعب العراقي منتصرين، ونزف البشرى عن قريب بتحرير محافظة الانبار كاملة من رجس الدواعش.